لما بتكون مبسوط وفرحان بيبقى نفسك تمشي في الشارع توزع ورد على خلق الله. في ايام تانية من اول ما بتصحى من النوم لا انت طايق تعيش اليوم ولا طايق تشوف الناس. مشاعرك بتأثر على تعاملك مع الناس وعلى يومك. الموضوع له علاقة بعدد ساعات النوم والجو العام من حواليك، ولكن كمان دماغك له دور. ايه هو؟ في داخل دماغنا ما يسمى بالليمبك سيستم. السيستم ده له ادوار كتيرة، بس اللي احنا عايزينه دوره في المشاعر. زي اي سيستم في العالم له مكونات، اهم مكوناته الثالاموس، الهيبوثالاموس، الهيبوكامبس والاميجدالا. بس ليه دول مهمين في المشاعر؟ خلينا ناخد الثالاموس كبداية، وهو ده المكان اللي بتعدي عليه كل الاشارات الحركية والحسية والفسيولوجية عشان يوجهها للمناطق المسؤولة عن معالجتها في السيريبرال كورتكس او قشرة الدماغ. نيجي بعد كده للاميجدالا، وهو ده المكان المسؤول عن احساسك بالخوف. لما جربوا يحفزوا الاميجدالا لقوا ان رد الفعل بيكون احساس بالغضب والعدوانية مصحوب بالخوف والقلق. سنة 1939 عملوا تجربة على القرود، شالوا منهم الاميجدالا، لقوا ان تصرفهم بيميزوا انعدام الخوف والعدائية بدون سبب. احساسك بشعور معين بيكون مرتبط بذكرى معينة لتجربة قديمة، وهنا بيجي دور الهيبوكامبس في انه بيحول الذكريات اللي بتفضل مدة قصيرة لذكريات بتفضل مدة طويلة. كده يتبقى لنا الهيبوثالاموس. لما نيجي نتكلم عنه كجزء من الليمبك سيستم يبقى في وظيفة مهمة لازم نقولها، عن طريقها جسمنا بيعبر فسيولوجيا عن مشاعرنا، وهي انه بينسق ما بين انشطة اعضائنا الداخلية عن طريق تحكمه في الجهاز العصبي اللا ارادي. طيب ده دور الليمبك سيستم بس في المشاعر، باقي الدماغ فين من الموضوع ده؟ لما نيجي نتكلم عن المشاعر في اجزاء مهمة تانية زي السيريبرال كورتكس او قشرة الدماغ، عبارة عن فصين يمين وشمال. وعن وجه الاختلاف ما بينهم لقوا ان الفص الشمال بيكون نشط اكتر لما الانسان يكون حاسس بمشاعر ايجابيه زي الفرحه، وان الفص اليمين بيكون نشط اكتر لما الانسان يكون حاسس بمشاعر سلبيه زي الاشمئزاز والاكتئاب كده. سبق وقلنا ان السيريبرال كورتكس ليها دور في معالجه الاشارات الحركيه والحسيه. تخيل مثلا كده واحد بيتكلم نفس نبره الصوت، تقدر تعرف هو حاسس بايه وهو بيتكلم. دور السيريبرال كورتكس اكبر من كده بكتير، ده المكان اللي بتستخدمه لما بتحل المشاكل، تتخذ قراراتك، وكمان بتكون فيه شخصيتك. بعد ما عرفنا دور الدماغ في تكوين المشاعر، عايزين نعرف ايه وجه الشبه بين المشاعر. في المجتمع العلمي مفيش اجماع على ما يخص المشاعر، بس في نظريات. نظريه العاملين او التو فاكتور ثيوري اللي اتبنت على تجربه عملها دكتور على مجموعه من المرضى حقنهم بالادرينالين. المثير للاهتمام انه لقى ان معظم المرضى حسوا بحاجه من غير ما يكون في حافز. المرضى ما عرفوش يفسروا الحافز الفسيولوجي ده كشعور معين. شاستر قايل ان ردود الفعل الفسيولوجيه بتشارك في تكوين المشاعر، وان التفاعلات الفسيولوجيه بتساهم في تكوين التجربه الشعوريه من خلال تسهيل التقييم المعرفي على حدث معين من الناحيه الفسيولوجيه. وقال ان المشاعر عباره عن عمليه من مرحلتين، إثارة فسيولوجية وتجربة شعورية. جه بعد كده نظريات تانية بتعتمد على دمج الإدراك مع نظرية العاملين، منهم نظرية لازاروس اللي قال فيها إن المشاعر عبارة عن اضطرابات بتحصل بالترتيب التالي: تقييم معرفي، تغيرات فسيولوجية، وفعل. بيقول فيها إن النشاط المعرفي على شكل اقتراحات وتقييمات وأفكار مهم في تكوين المشاعر. يعني مثلا لما بيحصل حاجة وبنعرفها بنقيمها إما إيجابية أو سلبية، بعد كده بيحصل رد فعل فسيولوجي بيكون المشاعر اللي بناء عليها بناخد قرار هنعمل إيه. الصراحة وأنا بحضر الحلقة سألت نفسي أنا استفدت إيه من النظريات دي؟ المؤكد إن المعرفة جزء مهم في تكوين المشاعر، والمعرفة دي اتكونت من خبراتنا وتجاربنا السابقة. إحنا لما بنتولد بتتولدش معانا المشاعر، إحنا اللي بنكون المشاعر دي بخبراتنا وتجاربنا اللي بنعيشها. لما بنيجي في موقف جديد دماغنا بيحاول يغربل الذكريات والتجارب القديمة دي عشان يعرف يتوقع احنا بنحس ايه في موقف زي ده. نفس الكلام لما بنحاول نعرف شعور غيرنا، دماغنا بيحاول يتوقع الشعور ده ممكن يكون ايه، وعشان ده يحصل لازم يكون سبق وتكون تجربة عن الشعور ده في دماغنا. السعادة، الحزن، الخوف، الدهشة، الاشمئزاز، والغضب، الستة المشاعر الأساسيين على حسب كلام بول إيكمان اللي قال لو لفينا العالم كله هنلاقي إن ملامح وشوش الناس في المشاعر دي مبتتغيرش، نفس حركات عضلات الوش. حتى في الأطفال حديثي الولادة اللي عندهم تجارب ولا خبرات في الحياة ولا شافوا حد لسه عشان يقلدوه، بنقدر نتعرف على ضحكتهم وعلى حزنهم. اما باقي المشاعر بيختلفوا من بلد لبلد باختلاف الثقافات، ومن شخص لشخص باختلاف التجارب الشخصيه. يعني مثلا واحد ما عندوش شهيه للاكل، معدلات التنفس ونبض قلبه بتزيد، دول بيعبروا عن الحب. في نفس الوقت اللي قلت فيه الحب في ناس توقعت اني اقول كده، في ناس تانية توقعت اني اقول حاجه زي الخوف، يمكن توقعوا حاجات تانية. التوقع هو السر، مشاعرك انت اللي بتصنعها، ومش مجبر ان مجموعه من العواطف تفضل مستحوذه عليك. الموضوع ما بيحصلش في غمضه عين، ولكنه ممكن. اللي بيحصل لك قبل كل امتحان، اصوات المعده، التوتر، العرق، الحاجات دي كلها تقدر تغيرها. ابدا من الاول، ابدا من الاساس. التجارب والخبرات اللي بتبنيها، معرفتك. ليه تفكر ان حاجه زي ديت ممكن تكون دليل على خوف يعطلك في الامتحان او يعجزك؟ بدل ده فكر ان جسمك بيحاول يساعدك عشان يقف جنبك في موقف صعب. حلقتنا خلصت، يا ريت تكونوا استمتعتم وما تبخلوش علينا برايكم، وما تنسوش مع بدايه كل يوم جديد بتكون فرصه جديده عشان نغير المشاعر السلبيه ونعيش حياه كويسه. فكروا بذكاء، تحكموا في توقعاتكم، وما تعيشوش تحت رحمه مشاعركم.